خاطر الناس الكل شفنا اللي هذم la Guinée équatoriale عملوا match nul مع نيجيريا في الكان الاخرى وربحوا الكوت ديفوار 4-0. Donc c'est une très très bonne équipe. On a eu des difficultés كبار اليوم. C'est vrai que ما جابوش هما des occasions، mais احنا زاده ما خلقناش les occasions. Offensivement ما كناش باهيين برشا اليوم. Par moment on a eu la maîtrise، كرة كانت عندنا، mais on n'a pas eu des occasions كبار في الماتش هذا. كي تبدا عندك ثلاثة أربعة ملاعبين ماهمش في l'état de forme نتاعهم، c'est normal que l'équipe باش تتمس. Après deuxième mi-temps كنا خير، معناها كنا خير، كنا في شطر terrain تاع l'adversaire، mais كيما قلت لك قبيله ما جبناش des occasions. Première mi-temps لعبنا في rythme اللي حبذوهم، لعبنا هما دخلونا sur un faux rythme في الماتش، donc ما حطيناش rythme، ما حطيناش intensité. بال rythme هذاك ما نجموش نعملوا des décalages، ما نجموش نغلطوا l'adversaire، donc اللعب نتاعنا كان prévisible، stéréotypé، ولقينا مشاكل في ال pressing نتاعنا première mi-temps. بعد on a rectifié en deuxième mi-temps، كنا خير في ال récupération تاع الكره. Première mi-temps des problèmes surtout في ال pressing في الشطار ال terrain نتاعهم pour récupérer des ballons. احنا ما كناش باهيين برشا، c'est sûr، surtout en première mi-temps، mais ما نجموش كي نحكيو معناها على كيما حكينا في الكان على منتخبات كيما هكا، نقول والله ما عادش فما منتخبات صغيره وما عادش فما اربعه بلاش وثلاثه بلاش وخمسه بلاش، ونجيو اليوم نحبوا نربحوا اربعه وخمسه بلاش. On a averti الملاعبيه للشيء هذا، واللي استنيناه لقيناه. C'est une équipe très très costaud، وشفتوا معناها الزوز ملاعبيه اللي جاوا بعد Coupe d'Afrique ما كانوش موجودين في الكان، les deux milieux terrain اوبيانغ اللي يلعب في ساسو، و surtout numéro 5 ماسكاريل اول مره يلعب معاهم، لاعب titulaire في مايوركا في اسبانيا، c'est un joueur de grande qualité اللي قلقنا برشا في les mouvements نتاعو، في les déplacements نتاعو. On a ajusté ال placement نتاعنا، هذاك علاش كنا خير en deuxième mi-temps.